قال من مدينة الصويرة، من حاضرة الصويرة موجادور. جابتنا الوقت عند واحد البائع فواكه البحر وفنان وكيدير لي ماغيناد. ها هو مسكين ذوقنا ويجيبنا في الشبكة، ولكن حنا فرحانين. هاد لا ماغيناد ديال لي زونشوا مع الثومه والربيع والزيت. بعدا عجبتني، واخا باقي ما دقتناش لاننا سكانيتها غير بالانف ديالي. طبيعه الحال الدراري التصويره كاينين بزاف تيبيعوا هاد لي فخوي دو ميغ. هذا كيفكرني في الوالديه، واكيد ان لي زويتر حيت سولت واحد الوليد كيتسوقوا من الوالديه. كاينين المحار لي زويتر، كاين لي زورسان كنقولوا حنا بديره او قنفذ البحر باللغه العربيه. ولي ماغينات كاينين لي ماغينات ديال لي زونشوا لانشوبه. الانشوبه راه كتوصل حتى 250 درهم في الشمال وكيحبوها، والصبريون والبرتقيس كيعجبوا بها. كاينه ديال لي ماكرو. لو تريطونجيون ياك. هذا كيجي من البحر، كيبغيو يصيدوا الناس البحريه لونغوس وكيدخل لهم ديك الشبكه، كيحصل هو كياكل ديك الماكله ديال لونغوس، وبالتالي كيحصل وليو باش يلوحوه. انا كنشري عندهم. في الاول كانوا كيلوحوا ودابا ما بقاوش يلوحوا. شتي دابا راه بحري جابوا وهاد الدري هذا جابوا، دونك ما بقاش هادشي كيرجع ولا كيتستهلك. انت غادي تشوف اش غنديروا. حيت ماشي ساهل، خصك دير ليه واحد العمليه اخرى، شد معاه الخطر ولا بغيتي. دابا هذا راه باقي حي بيان سور. انا ما كنشري فواكه البحر ديما خصها كتكال طازجه كري نيه. وهذا تا هو درتيه الماغيناد وطارت مع الصباح، ما خلاوهاش الناس تحط. اول واحد كيدير الماغيناد ديالو تريطونجيون ودرتها وصدقات. انا نوريك علاش صدقات. دابا هذا علاش كانوا كيلوحوه؟ حيت صيدوه البحريه وداوه للدار وطيبوه وجا قاصح، حيت ما احترموش الطريقه ديال الطهي ديالو. الطريقه ديال الطهي ديالو هي سهله، بحال الشكل ديال الكالامار. ملي كديه كطيبو بزاف كيقصح، الا درتيه قسمين كيبقى رطب. خصك ما خصكش طيبو تيعنزر. هما اللي كيعرفوا كترقدو في الحليب من ضمن هذا. خصك ترقدو، خصك هذا ما نرقدوه ان شاء الله ما والو. غنديروا ليه هذه العمليه هذه، غنحيدوا هذوك المصارن ديالو. مصارن ولي زونطين كيتسموا. هاد لي زونطين هما نحيدوهم ياك. غتبقى عندنا هاد اللحمه صاينه هكا ياك. غنقطعوها بواحد الطريقه اللي كتسمى كارباتشيو. شتي وهاد هاد العمليه درتها انا واحد 6 سنين هادي، وملي جيت تنكتشف لقيت الناس السابقين كيديروا هاد الشيء في الكرايب. يعني حنا غير المهم الحمد لله ما نقلناش منهم. جاو هذا كيسمى لو ميسك لوكوموتور. هذا يتحرك بحال الببوشه ديال هذا. شديت انا الطريفات بحال هكا ياك ورقدتهم في الخل. ماغيناد ميم با ساعتين ديال ما كان طاف ترجع رطب. بحال لي زونشوا. لي زونشوا كيبغيو شويه الوقت. شحال كان جوغ لا نشوفوا باش كطيب؟ 24 ساعه خوتي. هذه حامض لا تقول نادر ضرب هذاك الشيء وقول لي اش كاين. محظوظين محظوظ. لا والله العظيم كلنا محظوظين. غادي يدير فرصه لا بالصحه. ماشي كلمه بالصحه، حنا درنا تجربه دابا. لا ماشي مشكل. الله يرضي عليك. حنا ماشي مشكل. هز بيدك هز بيدك. سبحان الله. ديال لي ماكرو. واش هي سارقه ولا كابايله؟ كنقولها حنا سارقه ولا حتى هي، ولا حيت بان لي اللحم ديالها ابيض. كاينين ديال سيبيا اللي هي بنت عم الباسامان والكالامار. واش غنقول لك داكشي جميل. وكاينين ديال هاد لي كوكياج نسات عليا سميتو. هذاك سميتو بالفرنسيه لو تريطونجيون.
التريتون جايه حنا كنلقبوه بالجغل. بالجغل بالدارجه. وكيبان ليا او الاخ اللي استقبلنا السي حجوب يعني ذكرني في سميت واحد المرحوم عمي الله يرحمه وتبارك الله عليك. بطبيعه الحال اللي بغى لي كوكياج خاويين كاينين ليكران ديال لي غوكان والابتسامه او الطربوج ديال بوباي. السلام عليكم.